هلا والله، اليوم جايب لكم مقطع اللعبة اتوقع 99% من ال YouTubers العرب ال gamers ما يلعبونها، او اذا كانوا يلعبونها ما يرفعونها على قنواتهم. اليوم جايب لكم لعبة World of Warcraft، وبالتحديد الاضافة الجديدة اللي نزلت اللي بعنوان Legion. للي ما يعرف World of Warcraft هي لعبة نزلت في 2004، بس كل سنة سنتين ينزل لها تحديث جديد باضافة جديدة باماكن جديدة تلعبها، شغلات مرة كثير. فنزلت الاضافة الجديدة اللي بعنوان Legion. اللعبة عبارة عن لعبة MMORPG، MMO اختصار massive multiplayer online game، اللي تلعب معاهم عددهم مرة كبير تشوفهم في الخريطة يعني. RPG معناتها role playing، يعني عندك شخصية تطورها تلعب فيها، تجيب لك items، ملابس تقوي الشخصية حقتك، اسلحة تقوي الشخصية حقتك، وتلعب فيها قصة طبعا. اليوم انا جايب لكم مقطع عن الاضافة هذه، وبالتحديد الشخصية الجديدة اللي نزلت في اللعبة اللي هي ال Demon Hunter، والظاهر انه كل النظرة كاملة على ال Demon Hunter اصلا. فراح اسوي شخصية جديدة، انا عندي شخصياتي كلها موجودة هنا. فهذه شخصية ال Demon Hunter، أو راح اخذ ال male لاني احب إليدن، الشخصية الرئيسية في الحكاية هذه، القصة كلها يعني. فاسوي له customize. Okay، اخيرا خلصت تصميم الشخصية حقتي. طبعا تختار الاسم. الحين انا من الناس اللي اذا جيت العب اللعبة ادخل على موقع اسمه name generator، لاني اطفش ادور لي اسم يا شيخ. ادخل موقع اطلع لي اسم كذا، يسوي لي اسم خرابيط. فجاء اعطاني ذا الاسم رايندير ما ادري وشو، فراح امشي فيه. اي ان شاء الله انه يكون موجود. نسوي finish. لا الحمد لله موجود، ابشركم موجود. Illidari, my demon hunters. With countless worlds burning in the Legion's wake, you answered the call. Yet these mortals in their ignorance have come to destroy their own salvation. Our time is short. I will deal with these intruders. You must venture to Mardum and retrieve the Sargerite Keystone. Now go, but remember, should you fail, all worlds will burn. Okay، مرة يحمس ال cutscene اللي تو. Okay، هذا ال Demon Hunter. اول شيء احب اسويه اني احرك هذول، لانه انا ماني من الناس اللي انتبه للي يصير فوق هناك، فمره بعيد، فاقربهم مرة عندي هنا. نمشي. وش تسوي الحركات؟ Rush forward anything in your path. هذه quickly attack for generates 22. Okay، هذه حلوة، نخليها هنا. لا خلنا هذه T slice your target. اوه هذه خلينا ننقز كذا، حلو. Be able to invade any Legion world, even Argus. I'm out of range. Kill them all. I need a target. مات؟ يا رجل على طول مات. Okay، والله على طول مات. I'm out of range. Okay حلو والله، بس تسوي تجمع fury عشان تسوي الحركات حقتك. Not bad not bad not bad. هذا demon ذا؟ لا مو بتبع، الا والله demon ذا. والله قوي، مرة قوي. طبعا اللعبة تنبني على نظام انك تلعب، اما تلعب DPS واحد يسبب ضرر، او انك تلعب ك healer واحد يهيل اخوياك، او تلعب على انك tank، انك تتحمل الضرر اللي يجي ذا. ف زي العاب ال MMO بشكل عام الباقية يعني، وال RPG كلها فيها هذا النظام. والله كانه نينجا يا شيخ. Okay وصلنا لهذا. Change the Legion banner. وينه؟ طيب وين ال Legion banner؟ هنا. ويبي والله فيها نقزتين، هذه حلوة. Okay، هنشوف. الله اكبر. Cyana, Jace, Alari, find the keystone. Now, let's see about activating that gateway. Okay، خلنا بس نغير هذه. نحط ذي هنا وهذه هنا. البيتس. My life is dedicated to اخذنا items. شكرا، وخر عني يا اخي. اي ابوي، هات جزمه ذي ازين. كذا تطور الشخصية حقتك. الحين اخذنا مثلا قطعه جديدة قبل شوي جتنا غيرتها جزمه وانت بكرامة، و صار عندنا اقوى الحين الشخصية حقتنا مثلا. Okay، هذا هو هنا. It's too far away. Did I just see one of the gateways activate? I want a full report now. Okay. I will move ahead and find Alari. Oh shit. I present you with a gift from Lord Illidan himself. أعطانا gift الزبدة. My forces are yours. Thank you. We will assist in establishing the volcano foothold. Ashtongue, forward. Okay. Forward. يلا. Accept Illidan's gift. وين accept طيب؟ الحين وين نروح؟ بشوف وش ذا الشيء اللي هنا. اوه، هذا ال gift. هذه الهدية اللي اعطانا اياها إليدن. شكرا يا إليدن. الله اكبر. Find the Alari to the southeast. Okay، عندنا مهمة نروح الحين هنا. Assault on. اوه، خلنا نكسر هذا اول. Those things spew fell energy, corrupting everything they touch. يو. أنا ليش عندي توي؟ لا، فت. أنا كان عندي واحد من البتس. يلا. طيب، امشي كسر هذول بس اهم شيء. Okay. I'm coming. We are all that stands between the Legion and Azeroth must. I will meet you down at the gateway on the molten shore. Done with this demon. في هنا شيء. الله أكبر. Okay. I can't attack that target. Okay, thank you. هنا يا اخي المناظر مش ممكن. احنا وين بالضبط؟ احنا الظاهر في اوتلاند. اظن احنا في اوتلاند، لانه مستحيل اننا في ازروث. ابغى اشوف احنا وين. Old Mardum Shattered. Okay، احنا في منطقة الظاهر ما يعلم فيها الا رب العالمين. Okay، اخذنا ال key. اوب، فيها الدزة الأليمة الحين. I will not give in. I will never be taken prisoner again. Never. Okay، طيب اطلع بس لا يكثر. هذا. destroy all of you. نحتاج key ولا خلاص؟ لا، ما نحتاج، خلاص ما نحتاج key. Okay. I need to get closer. I will kill every last demon in my way. دقينا عليها. It's too far away. Inquisitor Baleful? Who is this? I need to get closer. طيب، من بقى؟ بقى احد هناك. هذا عبد الصمد. You don't have much time. Not give up. احنا كنا لازم نذبح اصلا. شغل هذه. I will see you at the final gateway. من بقى؟ Illidari Commander, I present the Coil Scar. Lord Illidan sends his best wishes for a speedy. سحبت عليها، ادري اني سحبت عليها ترى. Ought to contain my energy. I almost lost the fight against the fell energy inside me. Okay. Lovely. Another fell volcano. حلو حلو. وضعنا في السليم الى الان. Destroy the Burning Legion. I can't attack that. I sacrifice everything. It's too far away. I can't attack that target. من بقى؟ بقى احد بس ما ادري وينه. وين اللي لازم اسوي له free؟ في واحد هنا بس ما ادري وينه. هنا داخل. Pain. اصبري اصبري جيت. Okay. طلعنا هذه، سوينا كل المهمات اللي عندنا هنا. باقي عندنا مهمة واحدة بس. اثنين power taken. Okay، لازم ناخذ ال power من الفتحي. I need to get closer. I'm out of range. It's too far away. I'm out of range. Okay. والله عندي حركتين هذا، واحدة DPS واحدة tank. Demon Hunter عنده نوعين من البتاع. في هنا في treasure Destroy the Burning Legion. يوه، شوف ال treasure هناك. هذا. I need to get closer. Treasure. الله اكبر. Increase the agility and stamina for 1 hour. Okay. Enough! My colossal infernal will crush you. وين الحيوان اللي هنا؟ انزل يا ورع. I'm out of range. والله تصدق ال female character حق ال Demon Hunter not bad. والله not bad ابدا بعد. I need to target something first. Okay، طاح. اوه، لفلنا. لا اظن ما ادري وشو. Blast enemies. Okay، جاتنا حركه جديده. يلا رجعنا، خلصنا كل الثلاث مهمات اللي عندنا هنا. باقي لنا شوي نخلص ال assault هذا. يعطيني 73 قرش و It's too far away. Okay، خلنا نفقع ذول. I need to get closer. W ولا لا؟ كسر هذه. It's too far away. اجرب الحركة الجديدة. الله اكبر، نزلت الحركة الجديدة خرافية. ينقز ويعطيها حركة اللي يعمي بالعين. I'm out of range. خلينا نشوف. لا فيها cooldown يا شيخ. Thank you. اوه خلصنا الحركة، كفو، خلصنا المهمة قصدي اللي علينا. خلنا نمشي من هنا. تربت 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 تربت. انقلع يا I شيخ. sense greater power within you. You've stolen a demon's essence. اوكي لا كذا ما يصلح. To give Illidan's name. اوكي Lord هنسلم المهمات. Illidan knows the way. I've sacrificed used the crucible to complete. انا بالمناسبة مركب شيء يخليني اسلم المهمات تلقائيا، فعشان يعني ما اجلس اطول لين اقعد اسلم المهمات وذا، عشان كذا تشوفون ما اضغط شيء بس على طول يسلمها هو. هنا لازم نسوي شيء الظاهر. طيب. There are demon hunters on my world, Doom Commander. This is unacceptable. My Eredar are summoning in more demons to attack them from behind, Your Highness. Do not let them enter the volcano. The key to the Legion's worlds must not fall into their hands, Belias. اوكي. I will personally هذه مرة deal شريرة with their شكلها. leader, my queen. See that you do. مرة زعلانة ذي. شافتنا. اوكي. سلم المهمة. سلمنا كل المهمتين او المهمة قصدي، والحين You'll want to deactivate them. هنا. Good luck. I'll see you up in the volcano. Succulent marrow. إيه. يا اخي انا ليش مو براضي يطلع عندي ال value both؟ ابغى اي both يا اخي. ساعة ينتظر، ابغى يطلع لي كم health ي و اوه في شيء هنا. في شيء هنا، هذه ال crystals. دول. It's too far away. I can't attack that. هذه. طبعا اللعبة على فكرة الاشياء اللي تجيني هذه مثلا اغلبها اضافات انا مركبها على اللعبة. يعني كيف عرفت انه في كنز ورا هنا؟ في الخريطة طلع عندي فوق وعلمني. ف عادة في اللعبة ما يطلع شيء زي كذا، لازم تركب اضافة عليها. الاضافات طبعا مجانية ومسموح فيها، يعني مو بشيء ممنوع. يعني هذه اغلب الاضافات اللي على الخريطة عندي مثلا. لا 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 تتعب، لا تتعب. I'm out of range. في حركة. Closer. It's too far away. I can't attack that target. اوكي ما ادري اذا ذبحنا ذا ولا لا. جتني حركة جديدة. Interrupt the enemy. اوكي هذه اللي نبغاها، هذه كويسة. ما ادري انا خلصت ال اي، خلصت ال sacrifice what؟ وين يبغاني اسوي sacrifice؟ اوكي هنا. من هنا. مرة عاجبني العالم، العالم كذا مرة عاجبني جدا. اوكي سوينا ذا المهمة، باقي الحين نضغط هنا. في شيء هناك. خلنا ناخذ هذه. There you are. Lord Illidan has placed my Shivarra at your disposal. لهم هذول كانوا في البيرنينج ليجن. Infiltrated the Black Temple, but the Chitauri army is still being repelled. Health We are to Stone. obtain the Sargerei Keystone with all due haste and return to aid in the defense. اوكي يلا مشينا. If you will excuse us. Come, my dears, up the volcano to the foothold. والله مشوا خلوني. نرقى فوق احنا عشان نسلم المهمات. The Legion is not playing around. They've unleashed their devastators. We barely made it through. Most of us. انا جالس اتمشى، وش اللي We're barely under made it through؟ bombardment up here too. في كنز هنا. Are you blind? Kill them! لازم اخذ الكنز انا. لا هذا ينفجر. اوكي. اوكي لازم امشي، لازم امشي، لازم امشي. استعمل هذه. يو. هذا لو ينقلع عني بس. انقلع يا شيخ. اوكي مشى. ترى مشينا. حلو حلو حلو. اوكي اخذنا، اهم شيء اخذت الكنز بس. هذا اهم شيء عندي الحين. يا. You made it I'm out of range. I need to target something first. Okay. Yes, I made it through. Hello. نروح نسلم المهمات. حلو حلو. الله. سلم المهمات. We are all that stands between the Spider Fortress, the Soul Engine, and the Forge are their primary targets. جزمة. The servants of Illidan must succeed. I have sacrificed everything. What have you given? اوكي هنا تختار واحد من اللي تبغاهم يتحاربون معاك الظاهر. فانا باخذ هذول، احس انهم اقوياء مرة. I live to serve the Illidari. اوه لا لازم نناديهم الظاهر. اوكي لا. اوكي باقي اخر group بس نناديهم عشان ميليدي عشان نسوي المهمة. Lord Illidan knows that we cannot launch our attack until we're sure we won't be flanked. A volcano is no place for Naga. اوكي يلا مشينا، سلمنا المهمة، نادينا كل الثلاث جيوش، الحين نروح من هنا. ايوه allow you to see enemies in... وين اللي لازم نتكلم معاه؟ هذا اللي هنا فوق. Speak with جيس مدري وشو، وينك؟ My life is dedicated to destroying the هذه مشكلة احيانا الادون هذا. Will you use your spectral sight on the cave entrance? Something's not right. Yes, I will use my spectral light. Okay. Here. Whoa. Okay. شوف جوا الكهف. حلو والله الحركة. أسلم. أنا معكم. ما أقدر أسوي حركتي هنا. الإداري يلا مشينا. ياو تعجبني الصرخة حلوة. أنا أوريكم بالإلداري الحين. أدردهم. الله أكبر على الحركة. زبدة حبيت ال class. شكلي والله بلفل واحد وابدا العب فيه. مرة عجبني. ما ادري يا اخي اكمل بشخصية بنت ولا اكمل بشخصية ولد ولا اسوي لي واحد بنت. ما ادري ايش انا في الالعاب ال MMORPG افضل البنت، ما ادري ليه. احس ان شكلها الطف. ما يفرق اصلا ولد ولا بنت يعني، بس انا اقصد انه احس شكله الطف، ما ادري ليه. والله ال damage حقه decent صراحة، not bad. ما طلعت كل الحركات لسه، وباقي الظاهر skill tree. او ال talents لسه 99 110 اخر واحدة، ف لسه ما فتحتها كلها حتى. يا اخوي ايش تبي؟ ما تحرشت فيك، الله يقلع وجهك. كنت جتني فترة انا وجميل كنا نلعب اللعبة، بس جميل وقف ما عاد صار يلعب. I can make time for you. I need to get closer. والله حركة شو اسمها هي؟ Eye Beam خرافية. It's too far away. وراهم لفوا علي ذول كلهم. Closer. I'm out of range. It's too far away. واسوي ال beam عليهم. I'm out of range. ما عندي لسه cooldown يا شيخ. I need to get closer. يلا يا ابوي عاد كلكم طبوا علي ذول. والله كلهم طبوا علي. هذا بيموت الحين. وانا له silence. The Shivarra serve. It's too far away. لعب. I can't attack that target. Treasure. اوه اخذنا شيء من ال treasure ما ادري وشو. اوه finger حلو. Nice. احسن من اللي عندنا بكثير بعد. في زيادة؟ لا خلاص يلا. Riding. I can't attack that. والله ال glide يا اخي ال class خرافي مرة عجبني. ما ادري ليه يا اخي، مع اني ما احب الكلاسات اللي تلعب من قريب، تحس انك قريب مرة منها. من ال حط هذه هنا. جتنا حركة جديدة، throw a glaive at the target. I need to target ما عندي something target عاد انا. first. اوه هذا target. I need to get closer. جرب. الله اكبر، في حركة حلوة ذي. I can't attack that target. الزبدة حركة مرة حلوة، ترمي ال glaive حقك، السلاح حقك. الله اكبر، هذا كلاسي الجديد. هذا كلاسي الجديد بعد ال hunter طبعا. مع انه ال hunter يا اخي في ال expansion ذا ابو كلب صاير يقولون. ما ادري ايش العب صراحة. اعطوني خبر تحت في الكومنتات وش الكلاسات اللي تلعبونها، اذا انتم تلعبون اصلا World of Warcraft ولا لا. صدق والله. Okay اخذنا كل المهمات ذي، خلينا نشوف ال talents. حلو not bad. وش هذه؟ Increase Fel Rush damage by 50% and grant 25 fury when Fel Rush damages at least one target. Passive هذه، وهذه passive. Chaos Strike اللي هي الحركة هذه تضرب واحد ثاني بس انه additional for 50% damage، بس نص ال damage حقها. هذه passive increase the duration of eye beam by 50%. الحركة حقتنا هذه حقت العين تطول اكثر. ف not bad والله. شوف ال tank بعد شكله not bad حلو. هذا مقطع بسيط لل expansion الجديد لعبه World of Warcraft Legion. اعرف ان المقطع ما راح يعجب كل الناس، في ناس معينة بيعجبها، فقلت ارفع اول نص ساعة من ال expansion ذا. ما عرفت والله وش ارفع وجهه نظري ولا نظره، وما حسيت ينفع. قلت ف اول نص ساعة من ال expansion يكون مقطع مناسب جدا للكل وللناس اللي تبغى تشوف ال expansion الجديد، يعني لو ما شرتها او شرتها او ايا كان يعني، او الناس اللي تبغى تدخل World of Warcraft. ترى اللعبة جدا ممتعة، بس انتبهوا بتاخذ وقت مرة طويل عشان توصل للمرحلة انك تنبسط فيها. ففي البداية بتحس انك فرصة كويسة انك تبدا الحين لانه expansion توه نازل. فاذا تحس انه احد من اخوياك يحب الالعاب زي كذا، عط المقطع ذا like وقل له عنه، خله يشوف المقطع يعني. واذا انت عجبك المقطع بعد برضو عطى like، جدا جدا يفيدني. الله يعطيكم العافية على الدعم اللي دائما تقدمون لي اياه. بشوفكم ان شاء الله في المقاطع الجاية. Take care, keep smiling. السلام عليكم.